Alors, l'objet de la vidéo غادي يكونوا هما les retraitements et les reclassements اللي خصنا نكونوا عارفين باش نقدروا نصوبوا البيلان فينانسي. Alors, غنبداو بلي retraitements de l'actif. Alors, je vais expliquer les retraitements et par la suite غادي تشوفوا une liste exhaustive اللي فيها كاع les retraitements ou les manières de calcul ou les manières de retraiter le bilan financier. Le premier retraitement هو كنحيدوا les actifs fictifs اللي هما les immobilisations en non-valeur, à savoir les frais préliminaires, les charges à répartir sur plusieurs exercices ou la prime de remboursement des obligations. Ce sont des actifs qui n'ont pas de valeur, sont يتحيدوا, donc تنقصوهم من l'actif immobilisé ou تنقصوا l'équivalent ديالهم من les capitaux propres. Deuxième retraitement, les augmentations de valeur, diminution de valeur. Augmentation de valeur, هو ملي شي actif كتزادي la valeur كنسميوها plus-value. تنحسبوا المونطون ديال ديك la plus-value, تنزيدوها في البلاصه فين كاين هذاك l'actif concerné وتنزيدوها في les capitaux propres. L'axe هي la diminution de valeur اللي هما les moins-values. Alors les moins-values هو ملي شي actif كتكون la valeur actuelle ديالو صغر من la valeur d'origine ديالو. Dans ce cas تنحسبوا بشحال تنقص. Donc le montant تنزيدو فين كاين l'actif concerné. مثلا l'actif concerné هو terrain, ça veut dire ان التيران اللي تزادت فيه la valeur. Donc terrain كاين في l'actif immobilisé غنزيدو ولا غنقص ديك la diminution, l'augmentation de valeur في l'actif immobilisé ونزيدو ولا نقص l'équivalent ديالها من les capitaux propres. من بعد عندنا les titres de participation حتى هما ils peuvent enregistrer soit une augmentation de valeur ولا une diminution de valeur. حتى هما كاينين في l'actif immobilisé, donc الا تزادت كنزيد ديك la différence في l'actif immobilisé ونزيدها في les capitaux propres. ولا تنقصات تنقصها من l'actif immobilisé وتنقصها من les capitaux propres. من بعد عندنا لو retraitement ديال لو prêt immobilisé. شنو هو لو prêt immobilisé؟ Le prêt immobilisé هو واحد le montant prêté par l'entreprise à ses employés sur le long terme. Donc c'est une créance عند les employés ديالي sur le long terme. Chaque année كتكون une partie qui va être remboursée au cours de l'exercice, يعني à court terme. هنا عندي واحد لاكتيف اللي كان à long terme محطوط مع لاكتيف immobilisé البلاصه ديال long terme ولكن il est devenu inférieur à 12 mois. هذيك لا بارتي اللي قالوا لي inférieur à 12 mois تنقصها من لاكتيف immobilisé وتنزيدها في لي كريونس. غادي ننزلوا من بعد لاكتيف سيركولون عندنا لي ستوك. لو بروميير ريتريتمون هو لو ستوك اوتي او لو ستوك دو سيكوريتي. الوغ هذاك المونطون ديال ستوك اوتي ولا دو سيكوريتي ساجي دان نيفو دو ستوك اللي غادي يبقى اون بيرمانونس في لونتربريز تنقصوه من ستوك وتنزيدوه في لاكتيف immobilisé. وعندنا واحد لو ستوك روسينيول هو ان ستوك سون فالور تنقصوه من ستوك وتنقصوه من لي كابيتو بروبر. من بعد عندنا لي كريونس كليون. كريونس كليون كاينين لي كريونس اوردينير هادو ما تيهمونيش كنخليهم بلاصتهم. اللي كيهموني هما لي كريونس سوا ديفيسيلمون ريكوفرابل، سا فيدير لي كليون اللي عندهم واحد التعثر في البايمون وغادي يتعطل هذاك البايمون ديالهم. دون سو كا داك لو مونطون تنقصو من كريونس كنطلعوا لاكتيف immobilisé. اولا لي كليون اللي لي كريونس اللي هما انسولفابل اللي هما ايريكوفرابل تنقصهم من كريونس وتنقصهم من لي كابيتو بروبر. من بعد عندنا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. لي تيتر اي فالور دو بلاسمون هما دي تيتر اللي شراتهم لونتربريز باش تبيعهم ا كور تيرم وديجاجي بلو فالو. هادوك لي تيتر فيهم نورمال ما كنسوقش ليهم، مي كيهموني جوج ديال لي تيب دو تيتر. كيهموني لي تي في بي اللي هما فاسيلمون نيغوسيابل يعني فاسيلمون فوندابل تنقصهم من كريونس وتنزيدهم في ديسپونيبيليتي، اولا لي تي في بي ديفيسيلمون نيغوسيابل سا فيدير لا فونت ديالهم غتعطل و ils sont devenus à long terme تنقصهم من لي كريونس وتنزيدهم في لاكتيف immobilisé. من بعد عندي واحد لو retraitement هو تري رار فين تيكون سي لي زيفي اسكونطابل. سا فيدير دي زيفي دو كوميرس لو كونت كليون ايفي ا ريسيفوار اللي نقدروا نسكونطيو، سا فيدير نقدروا ناخذوا عليه دي ليكيديتي. دون سو كا خاصني نشوف واش لا بانك ا بلافوني شي مونطون. مثلا الا لا بانك بلافونات ليا 50000 وانا عندي لي تيتر هما 60000 لو كونت كليون ايفي ا ريسيفوار فيه 60000، دونك عندي الحق انني نغوتريتي في حدود 50000. شنو الغوتريتمون اللي تندير؟ تنقص داك لو مونطون من كريونس وتنزيدو في ديسپونيبيليتي. علاش؟ حتى نقدر ناخذ عليه لي ليكيديتي ا تو مومون وقتاش اللي بغيت نقدر نسكونطي. Alors en gros c'est les retraitements ديال l'actif. On passe d'abord les retraitements ديال الباسيف. Le retraitement ديال الباسيف عندي le premier retraitement c'est le résultat net. Le résultat net كنهتم غير بلا بارتي ديفيدوند. Alors on calcule les dividendes على حساب les informations شحال لو pourcentage ديالهم وتنقصهم من les capitaux propres تنزيدهم في les dettes à court terme حيت il s'agit d'une dette vis-à-vis des associés. من بعد عندي le deuxième retraitement هما les provisions pour provisions durables pour risques et charges. هاد les provisions durables pour risques et charges عندهم واحد le retraitement spécifique.
Alors خاصني من يقولوا لي هاد لي بروفيزيون راهم non justifiés. Donc تنشد لو مونطون اللي قالوا لي كامل نون جوستيفيي تنقصوا من لي ديت ا لون تيرم. فين غادي نزيدو؟ تنشد لو طو دو ليس تنابليكي على داك لو مونطون. مثلا الا كانت 10000 هي اللي نون جوستيفيي كنشد لو طو دو ليس تيكون عندي دوني تنضربو في 10000 لو مونطون اللي تيخرج تنزيدو في لي ديت ا كور تيرم. وداك لا ديفيرونس اللي بقات اونتر لو مونطون توتال وداك ليس اللي حسبت تنزيدو في لي كابيتو بروبر. هادشي الا قالوا لي راهم نون جوستيفيي ولا سانز اوبجي. Il est قالوا لي بان les provisions durables pour risques et charges ne sont pas déductibles. Dans ce cas تنحسب غير لو مونطون ديال الياس ما كنقصش التوتاليتي. نشد ديك 10000 نضربها في الغدو الياس مثلا هو 20% تعطيني 2000 هذيك 2000 نقصها من لي ديت ا لون تيرم ونزيدها في لي ديت ا كور تيرم. من بعد الغوتريتمون الاخر هو لي بروفيزيون ريغلومونتي. لي بروفيزيون ريغلومونتي ماشي بحال لي بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج. هادوك محطوطين في لي كابيتو بروبر لي بروفيزيون ريغلومونتي. الوغ ملي تيقولوا لي بانهم ان سون با ديدكتيبل دو لياس تنحسب لياس بنفس الطريقه وتنقصوا من لي كابيتو بروبر وتنزيدوا في لي ديت ا كور تيرم. من بعد عندي لو روتريتمون ديال لي ديت ا لون تيرم اللي كتقدر اون بارتي فيهم تولي سور اون دوري سوبيريور انفيريور ا 12 موا تيوليو ا كور تيرم. تنقص داك لو مونطون اللي قالوا لي ولا ا كور تيرم تنقصوا من لي ديت ا لون تيرم وتنزيدوا في لي ديت ا كور تيرم. ومن بعد عندي le dernier retraitement ou l'avant-dernier, c'est les dettes à court terme après une négociation يقدروا يوليو à long terme. مثلا عندنا un fournisseur négociنا معاه où on a réussi à décaler le délai من une durée inférieure à 12 mois لواحد le délai اللي هو supérieur à 12 mois. Dans ce cas غنحيدهم من les dettes à court terme ونطلعهم les dettes à long terme. Le dernier retraitement, c'est les immobilisations acquises par contrat de crédit bail. Ça veut dire les contrats de location longue durée, location professionnelle longue durée. شنو تندير انايا هاد لي زيموبيليزاسيون اللي واخدينهم بالكريدي باي ما تيكونوش داخلين عندي في البيلون. الوغ خصني ندخلهم. باش غندخلهم خصني نحسب لهم لا في ان ا لا فالور نيت دامورتيسمون. شنو تندير؟ تنشد عدد الشهور اللي كاين من نهار سيني الكونطرا حتى لو 31 12 ان اللي كنتريتي فيه البيلون. تنحسب به الكومول دامورتيسمون en utilisant la formule VO fois le taux fois M sur 12. داك الكومول دامورتيسمون اللي كيخرج ليا كنقصو من لا فالور دوريجين اللي عاطيني داكور تلقى سكون ابيل لا فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور نيت دامورتيسمون تنزيدها في لاكتيف ايموبيليزي و تنزيدها في لي ديت ا لون تيرم. دونك اون غرو سي لي retraitements اللي نقدروا نلقاو في ان اكزرسيس و اون فا فوار في لا بروشين فيديو كيفاش نابليكيو سور ان اكزامبل هاد لي زانفورماسيون اللي قلنا داكور. فوز اوري لا ليست طالعه قدامكم كيف ما قلت و on va voir في la prochaine vidéo كيفاش تنبراتيكيو هادشي هذا باش نلقاو البيلون فينانسي ونحسبوا لي راسيو دو ليكيديتي.